سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا शेख, जमील माशा अल्लाह. और मैं दरख्वास्त करता हूँ फजीलतुल शेख महमूद कमाल अन्नज्जार से अयतलुल कुरान व युअत्तिर सुदूरना व युनव्विर अज़हानना الشيخ القاري فخر القراء المقري فضيلة الشيخ محمود كمال النجار. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه بسم الله الرحمن الرحيم وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. ما شاء الله. الله أحسنت ما شاء الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه ما شاء الله. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. جميل ما شاء الله. يا بني اركب معنا. الله. يا بني اركب معنا. ما شاء الله ما شاء الله. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. جميل جميل ما شاء الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله يبارك فيك ما شاء الله. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. ما شاء الله. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه
بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل. جميل جميل ما شاء الله. الله يبارك فيك ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود.
وقيل بعدا للقوم الظالمين وقيل أرض بلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود ما شاء الله اللهم زد فرج ما شاء الله. وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق
माशाअल्लाह। कुरान का एहतराम सबसे मुकद्दम रखें। कुरान पाक की तिलावत हो रही है तो वो सुनने पे ज़्यादा फोकस करें। बाकी सभी मेहमान आपके सामने हैं। कुरान की समात का जो अदब है इसका हुक्म अल्लाह का है, तो साहिब कुरान मालिक कुरान जो अल्लाह का हुक्म है वो सबसे मुकद्दम है। हम आज तशरीफ़ लाने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। मोहतरम कारी ईदी शाबान साहिब आपके सामने तशरीफ़ फरमा है। कारी सलाह सुलेमान साहिब, अहलन व सहलन, मरहबा, वेलकम, जी आयानू, खुश आमदीद, नुरहिबुकुम मरहबा। माशाअल्लाह कारी खुर्शीद साहिब कोयटा से तशरीफ़ लाए कारी ईदी शाबान साहिब के साथ, अहलन व सहलन, मरहबा। तफज़्ज़ल हिना या शेख, फलिया तफज़्ज़ल मशकूर। ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. ونادى نوح ربه माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم अल्लाह युबारिक फीक, माशाअल्लाह। قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح माशाअल्लाह, अल्लाह युबारिक फीक, माशाअल्लाह। فلا تسألني ما ليس
ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. ما شاء الله. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ، أنت جميل ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. أنت جميل ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. الله يبارك فيك.